السلام عليكم اخواتي وخواتاتي، كي درتو؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ كي قيلتو؟ ايوا غيوب هادي عليكم، ولكن الحمد لله احنا رجعنا لليوتيوب وولينا الحمد لله شوية، واللهم لك الحمد يا ربي، كنحمدوا الله ونشكروه. اليوم اخوتي غادي نوريكم، راني شرملت واحد الحوته، ها هي راه شرملت واحد الحوته، بلا ما تقيسهاش ما توسخيش يدك. ها هي شرملتها وعطيتها لبنتي تكملها، درتها بشرموله مطيشه بطاطا، وغادي نديرها ان شاء الله في الفران. دابا نوريها لكم في التقديم ان شاء الله. ودابا غادي نصوب شليضه ديال مطيشه شليضه مغربية، شعبية، مطيشه والخس والخيار. وغادي ندير معكم اخوتي هاد سميتها، هاد الفلفله هادي راها معروفة، والموسم ديالها هو هذا، الموسم ديالها هذا. ان شاء الله كنديرها في الزيت، وكندير لها الملحة، وكنغطي عليها، وكنخليها طيب على المهل في داك الزيت. من بعد اخوتي كتطلق داك الحرور، شحال من الوقت الحرورية ديالها حتى تسخن مزيان، غير تسخن مزيان وصافي ماشي طيب، لا تسخن مزيان. وكنديرها في القرعة، وكنزيد عليها الزيت البلدية والروميه، هذاك الزيت البلدية الاختيار ديالكم، ونزيد عليها الملحة، نطلع عليها الزيت، وكنخليها واحد المدة مشدود عليها شوية، شي 10 ايام هكاك ولا 8 ايام، وتبقاي كتقضي غير بالزيت. اما هاد المزاوده خوتي كيفلفلو وعرفتي، وكتبقى تقريبا عام ما كتحسب، غير فين ما تهزي منها غطيها بالزيت، فين ما تهزي منها غطيها بالزيت، حتى كتولي تشغلي حتى داك الزيت حار. وهاد كل عام تنصوبها، هادي كنسميوها فلفله مخلعه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. امكم يامنه راه واخا هكا كدير داكشي ديال زماني، هادي كنا كنديروها من زمان. ايوا دابا انا كنقشر هاد المطيشه ان شاء الله، وغندير بها شلاضه والخيار والخس. ايوا والحمد لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله اخوتي على كل حال. حنا دابا كنا في هادشي اللي كنديرو، ولكن واحد الحاجة غادي نقولها لكم اخوتي، راه كي قلت لكم دائما تنقول لكم نيت الوقت تبدلات، وكنقول لكم الوقت ما بقاتش هي هذيك، فعلا اخوتي ما بقاتش هي هذيك، ولكن كنحمدوا الله دابا اللي جا شوية راه طاح، راه ولا ب 340، واللحم حتى هو راه طاح شوية. والحوت اليوم مشيت للسوق ديال الحوت، عرفتي مزيان، كاين الشطون 1000 فرانك، كاين الحوت د الحسيمه رقيق ب 1000 فرانك، كاين هذاك الكيلو الاخر ديال اللاطا 300 400. الحوته اللي هزيتي عبريها وتقول لك شحال. ايوا خوتي، وحنا عند بنتي الحمد لله، اللهم لك الحمد، كنحمدوا الله على وليداتنا، اللهم تعالى يسهل عليكم وعلى الجميع. وانتم اخوتي وقفوا مع امكم يامنه في تشجيع، الله يسهل عليكم. شجعوني اخوتي، شجعوني، راني دابا هادي عامين وطالعه ب3 سنين وانا في هاد اليوتيوب وما خديت منه والو. لحقاش وليداتي انا مرضت 6 شهور وانا فتحت على يدي، طحت وفتحت على يديا ودرت الحديد، دابا راني باقا ما كنقدرش نوصلها، والحمد لله والشكر لله على كل حال. هذاك الشيء باش طاحت ليا القناة، وعاود دابا راني كنخدم عليها ان شاء الله، الا سهل فيها الله ولا عاونوني المتابعين ديالي، الله يسهل عليكم. انا خوتي ما تنمثل عليكم، ما تنبكي، ما تنجرهن بحال دوك اللي كيبغيو يطلعوا بداك الشيء بالتجرهين بحال داك الشيء. انا لا خوتي، راه ما كنديرش هذاك الشيء. انا كندير بحال دابا هاد الطويبه، انا طيبتها هاد النهار في داري عند بنتي، هنا كنصوبها. كانت شي ماكله هكا كنصوبها، كنوريها داكشي اللي كنت نشاركو معاكم. انا خوتي ما تنقول لكمش الحاجة اللي هي بالكذوب او التجرهيم او داك البكا وداك نديرو راسنا زعما رحنا مخاصمين، نديرو راسنا قاتلين باش نطلعو زعما القناة. ما نديرش هذاك الشيء، شتي ما يدوم الا الله سبحانه. لا ولا ندير داك الشيء على قد الجهد ديالي وفين ما وصلني الله والمتابعين ديالي راهم فاهمين. امهم يامنه غير درويش، انا في التيك توك ولا في اليوتيوب، الله يسهل عليكم. اليوتيوب عاود في التيك توك عاود راني عاود ما نهضرش على شي حاجة، كنقول امثال زمان وكنقول داك الشيء القديم اللي كان قديم. الحمد لله كنذكر وليداتي بداك الشيء ديال زمان، ماكلات زمان والنظيفات زمان وداك الشيء كله تنقولو. والله يدير لينا شي تاويل الخير وليداتي وبنياتي، ويعاوننا ويعيننا ان شاء الله على التقوى والايمان وآيات الرحمن. وهذا الشيء اللي نقول لكم وليداتي دائما، انا راني معاكم ان شاء الله، نشارك معاكم اي حاجة، اي حاجة نشاركها معاكم، الله يسهل عليكم. غير اخوتي بقى فيا الحال دابا، حق الله العلي العظيم الا زعما كنبقى تنذكر تنشوف ديك البنية اللي عندها 14 عام، هي من الخميسات واختها في القنيطره. كنشوف اخوتي سبحان الله العلي العظيم، الراجل عنده 45 عام ولا 46 عام وغادي لبنت خوه، خسر بنت خوه، ماشي حشومه؟ هذيك حسبها بنتك، كتقول لك عمي. باش بغيتو خوتي غادي يرضى بينا الله، باش بغيتو خوتي غادي تكون الدنيا زوينة، وينوض الزرع وناكلو في حلاوتو، وينوض الزيتون ناكلو في حلاوتو، وينوض ال dessert وناكلو في حلاوتو، حتى كيوجد اخوتي وتجي شي رعده كضرب كلشي. لحقاش اخوتي راه من الايمان ديالنا، راه ما بقاتش النية ديالنا صافية. وكملاتها مسكينه وجملاتها، جات اختها داتها ما عندهاش كاع الخبار، كمل ليها راجلها. حشومه عليه، حشومه عليه، حشومه عليه، حشومه عليه. هذا خوتي هاد الجوج بعدا اللي مشاو لهاد البنت بعدا عندها 14 عام خصهم المؤبد، قسما بالله خوتي اللي كنت انا مخدم هادو ندير لهم المؤبد. لحقاش علاش هادشي اللي دارو ديال 14 عام حشومه كاع. 14 عام راه باقا مسكينه كتلعب، باقا ما عارفاش، ما عارفه يديها من رجليها واغتصبوها مسكينه، وغادي تكون ام ولات 14 عام كي غدير ليها الا حيداتو غيديو التقليد ديالو، وهما داو الجزاء ديالهم راهم في الحبس. ولكن لا، ماشي هذاك هو الجزاء ديالهم، الجزاء ديالهم وليداتي هي المؤبد. هادشي اللي نقول لكم، زعما راه حشومه عليهم وبغاو والله يكون هادشي زوين وتكون نيه زوينة ونكونوا غادين على هدى الله، وحنا ولينا الله يسر غير الكحله في الزحله. حرام حرام، هادشي ما يبغيش الله، ربي ما يبغيش هادشي هذا. اللهم تعالى يصوب لينا ولعباده. كاليتا عظمى، هذه هي كاليتا عظمى. البنية باقا مسكينه، باقا مسكينه ما عندهاش حتى سن المراهقة، ما عندهاش، وعندهاش مسكينه حتى العضو ديالها ماشي ديال هاد الشيء، وما مسكينه هي تبلات مسكينه بهاد البنية ولا وليد، وها هي دابا اختها مسكينه تشردات مشات دير الخير اختها، ولكن اختها ما عارفاش مسكينه عندها 14 عام ما عارفاش. شتي لو كانت عارفه وليداتي ما غاديش دير هكا، ما غاديش هكا. تقليد على داك اللي عنده 45 عام ومشى ليها وكتعيط عمي، يعميه ان شاء الله وعينيه بجوج ما يبقاش يشوف في وسط الحبس ان شاء الله، تمشي ليه النظر وتمشي ليه الصحة. لحقاش مسكينه ديك البنت ما عصات ما ذنبات، هادو واش تريكه من الماجوس، تريكه راه اليهود كيحنوا بعضياتهم. والله العالي العظيم اخوتي، زعما اي دولة كتحنن بعضياتها وكيوقروا بعضياتهم، الا حنا المغاربه، سبحان الله العالي العظيم. فقنا مقلوبين، فقنا مقلوبين العظيم وليداتي، لا فقنا مقلوبين. والله يدير شي تاويل ديال الخير وكبسوا لكم يامنا، الله يسهل عليكم وطلعوا لي القناة شويه، الله يكثر خيركم، الله يخلف عليكم. راني دائما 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 تندعى مع بنادم اللي راه كيكبس ليا وكاينه في التيك توك ولا في اليوتيوب. واخوتي هادشي راه كيضر في القلب، هادشي راه كيضر في القلب. واخا ياخذوا الجزاء ديال الحبس، واخا ياخذوا دابا شرشموا جوج عائلات، هادوك الوليدات اللي والد ولا. ودابا كتهضر الام ديالو وكتقول لك هي اللي بغات. واش البنت ديال 14 عام كتلعب في الزنقة هي اللي بغات؟ حيدي من قدامي. واش البنت كتلعب في الزنقة هي اللي بغات؟ شوما هادشي راه ما بغاهش الله سبحانه الا هو. راه هادشي خصو يتربى ويترباو مزيان. والله يعمل سيدي ربي يشوف من حالنا وليدات، الله يعمل سيدي ربي يشوف من حالنا ويهدينا. حنا دابا راها غناوها جيل جلاله، الشتانه ولات صيف والصيف ولات شتا. هي هادي حنا الله يستر، ما عندنا حتى شي بود للشتا. الشتا كتجيب الفيضان، الشمس هي دابا ولات الصيف، ولاو الناس عاوتاني غير نصكم وعاود خصهم غير البحر يمشيو ليه. والله يدير الخير. البهتان هذا اللهم تعالى يراجع بينا، الله يراجع بينا، يراجع بينا ويشوف فينا ويجيح الكبار والملائكة. هادشي اللي بقى ربي كيشوف فينا. اما حنا الكبار حنا هما خشبة جهنم. لحقاش ماشي بنادم كلشي، راه بنادم اللي كيدير الحاجة الخايبة. بحال دابا هذا اللي مشى لهاد بنت خوه راه ماشي غير، وهذا اللي مشى لنسيبته حشومه عليه، مرته براسها باقا صغيرة. ولكن تيكونوا زنادق، تيكونوا ماشي ولاد ديورهم، ولاد ديورهم وولد الناس. عاد كتهضر عليهم مو، واش كتهضري على واحد فاسد؟ كتهضري مع واحد غلط. الناس راه مرباو نسابهم ونساباتهم، كلسوا معاهم حتى كبروهم وحتى جوجوهم، مني كانت النية والعهد وكانت الدنيا زوينة. نسيبتو بحال بنتو. ايوا الله يدير الخير، الله يدير الخير، الله يرحم عليها اللي قال له راه خبز خبز واخا يتدهن بالعسل، راه بحال بحال. ولكن اليوم ولاو هاد الزنادق ولا هادشي اللي تيديرو ولا تيدوخهم ولا اي حاجة كيمشيو ليها، تيطمعوا حاشاكم حتى في الكلمة. والله يدير الخير، الله يدير لنا وليكم تاويل ديال الخير، ويعمل سيدي ربي يكون معانا ومعاكم ومع الجميع. منكم يامنه راها كتهضر معاكم وكتعاود معاكم واخا عيانه، والحمد لله، الحمد لله كنحمد الله ونشكره. يلا الحمد لله، الله يكثر خيركم والله يخلف عليكم والله يعمل سيدي ربي يدير في الضيق طريق. ومنكم يامنه واخا هكا كتعاود معاكم. هنا وجدت الشليضه، انا غنوض نصغب هاد الفلفله باش الحوته ها هي في الفران حتى تطيب ان شاء الله، ونوريكم التقديم ديالها. وسمحوا لكم يامنه وقبلوا عليا على الفيديوهات ديالي ووقفوا معايا، الله يوقف معاكم. يلا هاجي هاكي هاكي. ساليتي شوية؟ اييه ساليت. منكم يامنه ها اللاطه شتوها، ها الشطون، ها الشليضه اللي قداتكم يامنه. وسيدي بالصحة والراحة وبراحه البال ان شاء الله. يلا نهاركم مبروك، و like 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 like.